كل الدراسات اللي عم نعملها هلا انه الطريقة المودع قدر المستطاع، انا مش عم بوعد هلا انه حنرجع له كل مصرياته، لانه هو اخذ 49 مليار دولار المودع من سنة 2014 لهلا فوائد، لانه الفوائد كانت مغرية. فبالتالي حنجرب نكون انه حقيقة المودع يكون يتحمل اقل مسؤولية ممكنة.